بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الملة الحنيفية السمحة السهلة البيضاء وبين لنا طرق الملة الشريفة والشريعة الغراء بواسطة سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد الذي ختم بها الأنبياء وأصحابه الذين هم نجوم الاقتداء والاهتداء وأتباعه البررة الأتقياء من العلماء والمحدثين والفقهاء الذين هم بلا ريب ولا ميل ورثة الأنبياء صلى الله تعالى وسلم عليه وعليهم أجمعين ما دامت الأرض والسماء. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول جميع طلاب الحديث للصف النهائي: حدثنا فضيلة الشيخ مولانا محمد أفضل الكيموري قال حدثنا الشيخ مولانا محمد خورشيد عالم الدربندي قال حدثنا الشيخ السيد محمد حسن الدربندي قال حدثنا شيخ الأدب مولانا محمد إعزاد علي الأمروي قال حدثنا الشيخ شيخ الهند محمود حسن الدربندي قال حدثنا حجة الإسلام محمد قاسم النانوتري قال حدثنا